طبعا انا اشكركم على هذا البرنامج الرائع، خاصة يعني اخ علي موجود هنا، يعني دائما اتمنى اشوفه حقيقة، وايضا الاخوان اللي الله يبارك فيكم يعني، وان شاء الله ينصركم على هذا البرنامج الرائع العظيم. بالنسبة اخ علي والاخوان، يعني طبعا عندي رسالة الى طلبه الوزاري، يعني هي فقط تكفي يعني كلمة بكالوريا او وزاري يعني، اللي يوصل هالمرحلة مو اي شخص يعني، واصل الى مرحلة عظيمة حقيقة يعني. فاللي يتمناه من الطلبة في هذا الوقت المتبقي اللي كله طموح وامل انه ماكو شيء اسمه يأس. يعني تقريبا بالتدريس يعني داخل على سنة رقم يعني 18، ما شفت شيء من الطلبة اسمه مستحيل. يعني مرات اسمع حتى بعض الاهالي مع الاسف، او اسمع بعض الاشخاص يقولون لا الذكي يقدر يحصل معدل والذكي ما يحصل، لا والله بالعكس. يعني انا شفت كثير من الطلبة غيروا في حالهم، يعني مثلا الصف الرابع والخامس مو اعفاء، بس بالسادس غير حاله، عرف شلون يجتهد وعرف شلون يحصل معدل عالي. ليش؟ لان زرع بنفسه الطموح والامل والثقة بنفسه. يعني ماكو مرات تسمع من حتى من يعني المدرسين، يعني الكادر التدريسي او من المدرسات، تسمع انه انت ما تنجح، انت تنجح، انت يعني شكلك ما يساعد، انت شكلك، والله هذا كله اخطاء في اخطاء. هو يعني طالب وصل الى هذه المرحلة العظيمة، ان شاء الله يقدر يحقق اللي يريد، وماكو شيء اسمه مستحيل ابدا، كل شيء له علاج وماكو اي شيء مستحيل، ويقدر اي طالب يحقق اي معدل يريده مهما كان السبب. بس يعني بحقيقة يراد لها فقط بعض الصبر، هي لو نجيها زين يعني اهم نقطة في الصف السادس هي الصبر. ماكو شيء حلو يجي اذا مو صبر يعني. زين اي شيء عظيم ما يجي الا بعد عن طريق يعني جسر من التعب، يلا يقدر الطالب يوصل اللي يريده يعني. وان شاء الله انتم هم ما راح تقصرون يعني، وان شاء الله اي طالب مهما كان يقدر يحقق طموحه باذن الله سبحانه وتعالى. انا بالنسبة لي جاهز، يعني طلبه وطالبات اي شيء محتاجينه كتوجيه اسئلة، كنصائح يعني عن طريق اخ علي وبرنامجه العظيم الهادف يعني اللي ياما يعني خذ بطلبه وراح يخذ بطلبه، كالي مثلا يتصلون بي مباشرة بالمحل يعني شرفوني هلا بيهم يعني. عن قريب ان شاء الله ايضا انزل فيديوهات يعني محاضرات وتكون حصريا لهذا البرنامج العظيم. ايضا يعني مؤلفات، يعني اخ علي دائما اتواصل وياه وارسل له المؤلفات، لان اكثر شخص انا اثق به واكثر شخص احترمه هو والاخوان اللي وياه الكادر، لان هو فعلا كادر محترم ويسعى للخير. وادعو اي شخص من المسؤولين، اي شخص من القادرين انه يدعم على البرنامج يعني البرنامج العظيم. ويعني شكر خاص لكم، وشكر خاص كل من يساهم في يعني هذا البرنامج، والله يبارك فيكم ان شاء الله.